بسم الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. الفول زي ما انتم شايفين كده بقى زبدة. الله اكبر الله اكبر، خلال ساعتين ونص. طبعا شايفين الدخنة عاملة ازاي اللي طالعة من الحلة. ده اتدمس في ساعتين ونص بس، لا 12 ساعة ولا الكلام ده خالص. الفول الله اكبر. بصوا يا جماعة، بصوا ولا اكنه مكرونة. بصي عامل ازاي. طريقة سهلة وبسيطة جدا تقدري تعمليها في البيت. كمية ده انا عاملة كيلو ونص، اللهم بارك. كمية كبيرة جدا عاملة، يعني عملت معايا كميه ضخمه. يعني انا كنت جايبه كيلو ونص فول، عمل معايا كميه كبيره جدا. تابعوا بقى معايا لنهايه الفيديو. الفيديو سهل جدا، طريقه في منتهى السهوله. وما تنسوش تشتركوا في الصفحه بتاعه الفيسبوك، هتلاقوا الرابط بتاعها في صندوق الوصف او في التعليق المثبت. وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. ويلا بينا بسرعه على الوصفه وصلوا على رسول الله. دي صفحتنا على الفيسبوك، مستنيه كل المتابعين على القناه يشتركوا في الصفحه. هتلاقوا رابط الصفحه في صندوق الوصف وفي كل تعليق مثبت تحت الفيديو. مستنياكم باذن الله. السلام عليكم. الرحمن الرحيم. النهارده هندمس الفول باسهل طريقه. معايا هنا كيلو ونص، او يعني انا عامله كيلو ونص من الفول. الفول ده يا جماعه منقوع ليله كامله، مع المنقوع حوالي 14 ساعه كده. تمام. حتى هتلاقوا كده حبايه الفول كبرت معايا. وبعدين شطفته كويس جدا وحطيته في المصفى. معايا هنا طماطمايه متقطعه، بصلايه متقطعه، جزرايه مبشوره، جزرايه كبيره مبشوره. تمام. تعالوا نشوف الخطوات ايه. بنزل بالفول بحاله الضغط، بنزل عليه بالخضار زي ما حضراتكم كده شايفين. بحط عليها الميه عادي من الحنفيه او من الفلتر. برفع الميه فوقيها سنتي ونص. تمام. ده هنا كده في حله الضغط يا جماعه. بقفل حله الضغط بحطها على العالي لمده ربع ساعه، وبعد كده بخفض النار عليها. هتقعد معايا من ساعتين لثلاثه على نار منخفضه. وبعد ممكن ساعه ونص ولا حاجه ممكن اقفل النار خالص واستنى لما الحله تطلع البخار اللي فيها، وابص على الميه. لو لقيت الميه نقصت هزودها برده، بحيث ان هي تبقى عاليه فوق الفول بمقدار سنتي او سنتي ونص. تمام. بسم الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. الفول زي ما انتم شايفين كده بقى زبدة. الله اكبر الله اكبر، خلال ساعتين ونص. طبعا شايفين الدخنة عاملة ازاي اللي طالعة من الحلة. ده اتدمس في ساعتين ونص بس، لا 12 ساعة ولا الكلام ده خالص. الفول الله اكبر. بصوا يا جماعة، بصوا ولا اكنه مكرونة. بصي عامل ازاي. طريقة سهلة وبسيطة جدا تقدري تعمليها في البيت. كمية ده انا عاملة كيلو ونص، اللهم بارك. كمية كبيرة جدا عاملة، يعني عملت معايا كميه ضخمه. يعني انا كنت جايبه كيلو ونص فول، عمل معايا كميه كبيره جدا. تابعوا بقى معايا لنهايه الفيديو. الفيديو سهل جدا، طريقه في منتهى السهوله. وما تنسوش تشتركوا في الصفحه بتاعه الفيسبوك، هتلاقوا الرابط بتاعها في صندوق الوصف او في التعليق المثبت. وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. ويلا بينا بسرعه على الوصفه وصلوا على رسول الله.